وعشان كده نحن دايرين لو ربنا حيانا ونظمناكم، جيشنا ده كله نوديكم ام درمان هناك. ايوه، وناس ام درمان هناك نجيبهم هنا عشان يشوفوا الناس قاعدين كيف هنا. ايوه، انا زول هنا بسامة بعد اسبوعين هناك انا ادخل كل ساعة تخش في حمام ديش. ايوه، تمرق كده تدوس المكيف، مش مكيف السبيريت ده، بيجي زي ثلاجة جسمك ده ترطب كده. والله كان قال لك قوم الصبح، والله انتظر شوي. ظهر جاء، والله انتظر شوي. عصر جاء، والله انتظر. ايش جاء، والله جت تنوم 72 ساعة. هلا انت المطلع عيننا ده، تعبانين هنا، التعب، جري فوطة، حطب، بتاع شنو، زراعة، امشي واجري. هناك تاني ما في على الاقل. ها، ايوه، وحمام ساونا، زول ده ذكرني. اي في زول هنا بيعرف حمام ساونا؟ ها، والله دي انا اوديكم. لما تمشي البقعة اسالوني انا، قول يا جنرال الماضي نيجي جينا خرطوم، انت وعدنا في حبيله، قلت لنا تودينا حمام ساونا. حمام ساونا ده تمشي هناك تلبس حاجة كده بكهرباء يدوسك ساعتين. والله لما يمرقوا يقول لك امرق البتاع ده، التراب ده كله بيطلع، بتاع حبيله يطلع، بتاع وين يطلع، والله كله تراب احمر، تراب اسود. بعد ده بيجي باللازم شنو، شفت الاسكنيته ذاك الزمان كان نوقع فيه من زمن الطفولة، بيجي مارق براو. ده حمام ساونا. اسالوني انا لما تمشوا الخرطوم، قول يا جنرال الماس جيناك نظمونا، بقينا في قوات عدل مساواة، جابونا في وحدات بتاع الامن، بتاع الجيش، بتاع الشرطة، بتاع الدا كله. بعدين اسالوني من حمام ساونا. والله لو مرقوك من حمام ساونا وقال لك ده احمد.